السلام عليكم. اليوم معنا فيديو جديد، طريقة تحضير ديال الحوت في الفرن. نبداو على بركة الله. بعد ما غسلنا الشطون واستقطر، غادي نحيدو له الشوكة ديال الحوت ونبداو على بركة الله. كنعملو لقامه، قزبور مقطع، تومة محكوكه، الملح، السودانيه، الكمون، تحميره، قطرات من الحامض، شوية ديال الزيت البلديه، شوية ديال الماء، وغادي نخلطو هاد اللقامه مزيان وغادي نبداو على بركة الله. كنشرملو هاد الحوت حتى كنكملو جميع الكمية اللي عندنا. غادي ندوزوه في طحين الدقيق الابيض، غنعملوه صفيحه الفرن. زدت معاه مطيشه مقطعه دواور وغادي ندخلوه للفرن. كنعملوا له خيط ديال زيت الزيتون من الفوق وغادي نطيبوه في الفرن. كيجي بهاد الطريقة هذه وبهذا الشكل هذا، كنقدموه بالصحة والراحه.